السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، نهار جديد والروتين جديد. هذا الروتين هذا البنات ديال نهار الخميس في الصباح، النهار ديال الحداقه، نهار الصراحة نهار زوين بزاف مشمش. غادي نشاركو معكم كاع داكشي اللي غادي ندير فيه في هذا النهار ان شاء الله. خليكم على الفيديو. هنا طلعت للسطح غادي ننشر الكسوة قبل ما تفيق ليا آلاء البنات. النهار كي قلت لكم مشمش، نهار زوين بزاف. المهم نشرت الكسوة صافي وهبطت للدار. كنوريكم هنايا هاد الروينه اللي عندي هنايا البنات، هادشي مرون بزاف. قلت مع راسي هاد النهار غادي نبدا في الكوزينة، ولكن ما غاديش نديرها في نهار واحد، غادي نبقى ندير كل يوم ندير واحد البلاكار ولا جوج وصافي حتى نساليها كاملة. هاد النهار فكرت غادي نبدا بهادو اللي مرونين بزاف. كي كتشوفوا نكون عارفين الولاد كيمشيو كيحيدوا، الا بغاو شي حاجة يحيدوها ولكن ما كيردوهاش في بلاصتها، يعني هاد الشيء راه مخربق بزاف. صافي بقيت كنحيد كلشي دوك القراعي وداك الشيء اللي عندي تماك. شي 15 يوم البنات ما مسحتو ما رطبتو ما والو. المهم حيدت كلشي دوك القراعي اللي كاينين تماك وداك الشيء. رشيت الاول بكيتا كراسة، من بعد درت الصابون وجافيل صافي، وبديت كنقيهم من الداخل، كنمسحهم مزيان. صافي هنايا دوك القراعي اللي خاصهم يتغسلوا حيدت منهم داكشي غادي نغسلهم. الصراحة اغلبية ديال القراعي ما غسلتهمش لان نقيين، غير مسحتهم من برا وصافي، رشيت عليهم كيتا كراسة ومسحتهم من برا وصافي. داكشي اللي كان في الباكيات كنعمرهم في القراعي، كنخويهم في القراعي صافي. البنات اللي بغات دير لي مبيسه لكوزينتها راه باقا عندي ما يدير. انا يلاه بديت اليوم كي قلت لكم الخميس يلاه بديت فيها اليوم. هكا غادي نتحمسوا بعضياتنا. صافي كي كتشوفوا البنات دوك القراعي من الداخل كانوا عامرين، كنرشهم غير من على برا بشوية ديال كيتا كراسة، كنمسحهم بواحد الفويطه هكذا صغيرة. من بعد عاود كنجيب واحدة اخرى عاود وكنمسحهم مزيان صافي. ما كنخويهمش لان نقيين من الداخل، حتى برا الصراحة نقيين ما موسخينش. المهم ها نتوما شوفوا البنات، رتبت كلشي، مسحت كلشي، غسلت كلشي. الصراحة ما صورتش لكم كلشي détails لان غادي يجي لكم الفيديو طويل بزاف، ولكن ما خداش مني بزاف د الوقت. هنايا في هاد جوج بلاكارات شي نص ساعة هكاك كنت كنزرب دغيا عاد باش قبل ما تفيق ليا الاء. يعني مسحت كلشي مزيان، غسلت كلشي مزيان، رديت كل حاجة لبلاصتها. نص ساعة هكاك اللي خداو ليا هاد جوج بلاكارات. وغدا ان شاء الله عاود غادي ندير شي بلاكار اخر ولا واحد بلاكار واحد المجر على حسب الوقت. المهم هنايا كان باقي الحال عاد الاء باقا ناعسه صافي، وبقيت كنغسل دوك المعانات اللي كانوا عندي تما كيفاش فطرنا في الصباح داك الشيء، باش عاد نمشي نجمع الصاله والبيوت ديال الدراري. صافي البنات غير ساليت الكوزينة وناضت بنتي درتها تفطر، فطرات وصافي مشيت غادي نجمع الصاله، ولكن دابا غادي تشوفوا شنو درت ليا. ما خلاتنيش الصراحة، عصبتني وضحكتني. المهم كنجمع وهي كترد ليا، كتبكي كتبغي تجفف، هي كتحيد ليا داك الجفاف كتبغي تجفف. المهم اش غادي نقول لكم، غير خلي على الله وصافي. خليني نخدم على خاطري على داكشي. بديت بالكوزينه هي الاولى، حيدت دوك جوج بلاكارات بعدا صافي. هنا البنات جمعت الكوزينة الصاله وجففتها باش غندوز دابا نجمع البيوت ديال الدراري والبيت ديالي والحمام. كانت الساعة 10:30. صافي ساليت الصاله البنات، مشيت للبيت ديال بنتي نجمعو. هاد اللقطة ما بغيتش نمسحها، خليتها لكم باش تضحكوا شوية. خونت ليا فريغونه ومشات بقات كتجفف، شوفوا فيها. صافي هنايا مشيت للبيت ديال بنتي، جمعته، مسحت الغبرة وداك الشيء، جففته حتى هو. ما صورت لكمش كثر البيت ديال ولدي وبيت ديالي والحمام، لان عصبتني الاء والفيديو غادي يجيكم طويل بزاف. صافي منين جمعت الدار ساليتها، هنا دزت غادي نوجد واحد تشيز كيك، غادي نوجدو نديرو باش نخليه في الثلاجة. غادي نشاركو معاكم. عندي تماك، ولا ما عندكمش اوريو تقدروا ديروا غير هذاك ديال ميركادونا بحال اوريو، فيه المذاق زوين بزاف. تقدروا ديروا اي بسكوي اللي عندكم البنات اللي كتفضلوه نتوما، تقدروا ديروه، ماشي ضروري خاص يكون هذا. انا بغيت غير نشارك معكم الطريقة. ما عنديش ال moule صغير، انا عندي ال moule كبير، على داك الشيء التشيز كيك ما جاش طالع بزاف. المهم درت ديك الباكيه ونص ديالها ديال البسكوي، ودرت الزبدة اللي ذوبتها باش نجمع بها الزبدة. ما نقدرش نقول لكم البنات على حسب شحال البسكوي اللي غادي ديروا، 3 4 المعالق باش غادي نديرو كطبقه الاولى. صافي خديت ال moule، فرشت ليه papel de horno، papel د الزبدة. صافي وبقيت كان غير بمعلقه ولا بيديكم ولا بالكاس، خاصكم تضغطوا عليه يعني باش ما غاديش يدير. انا منين فرشت ال papel ديال horno البنات، ال papel ديال الزبدة دار ما بقاش يشد في راسو. المهم بقيت معاه، حاولت معاه شوية بشوية حتى قديته مزيان. من بعد دخلته في المجمد. دابا غادي نطلع كريمة، عندي nata وعندي الجبن، الكيسو اي كيسو اللي عندكم. انا المهم عندي موجود هذا فيلادلفيا، تقدروا ديروا غير هذاك ديال ميركادونا حتى هو راه كيجي زوين. واحد المعلقة ديال السكر glace. صافي طربت غير شوية هذا ال nata. من بعد غادي ندير درت الجبن، ما درتش هي هذيك فيها 270، انا درت غير 200، يعني خليت شوية ما درتهاش كاملة. صافي بقيت كنطرب كنطلع في ال nata مع الكيسو مع الفرماج ولا الجبن، واحد المعلقة صغيرة اللي درت ديال السكر glace. خديت الشوكولات الاسود قطعته هكذا طريفات صغار ودرتوه. صافي بقيت كنحرك هكا من تحت للفوق باش ما تهبطش ليا الكريمة. تقدروا ديروا الفريزه البنات، فريساس، تقدروا ديروا تخليوه غير هكاك. المهم انا درت داك الشوكولات. صافي خرجت ال moule من ال congelador وخويت فيه الخليط ديال ال nata و queso. واحد تشيز كيك اللي ساهل بزاف البنات، تقدروا ديروه تفرحوا به وليداتكم. صافي قديتو مزيان في ال moule، وغادي نغطيه بالبلاستيك الغذائي وغادي ندخلو هذا للثلاجه. يعني غادي نخليه النهار كامل، خليته في الثلاجة حتى ناكلوه مع 8:30 ديال الليل ولا 9. المهم خاص يكون نهار كامل ولا ليلة كاملة، ولا غادي تاكلوه في الليل ديروه في النهار. صافي المهم تغدينا، ما شاركتش معكم الغداء، تغدينا جمعت الكوزينة. دابا الوقيته ديال ال goûter قلت غادي نشارك معكم les crêpes اللي كيجيو خفافين، كيجيو رطبين، كيجيو زوينين بزاف. درت 2 بيضات، درت واحد المعلقة كبيرة ديال السكر، واحد vanille، واحد الكاس ديال الحليب، ولكن غادي نزيد من بعد نص، يعني كاس ونص. درت في الاول الكاس، خلطت مزيان. انا كيعجبني ندير فيه هذا قشور ديال الحامض، ما بقاش عندي الحامض، ودرت فيه ال vanille. حركت بديك batidora، من بعد درت الطحين، كاس ديال الطحين. وشوية ديال الملحة، قبصه ديال الملحة، راه نسيت ما قلتها لكمش ولكن درتها. صافي في الاول حركت غير بالمعلقه، من بعد استعملت ديك batidora. وواحد المعلقة ديال الزبدة البنات، راه درتها ولكن ما بانتش في الفيديو. درت معلقه ديال، لان كنت نسيتها، معلقه ديال الزبدة اللي ذوبتها، معلقه كبيرة. صافي وبقيت كنطيب فيه، كيجي ما كنديرش فيه الخميره، خميره الحلويات، وكيتنفخ كي كيبان لكم كيطلع، كيجي خفيف بزاف، كيجي رطب. انا ما كنديرش فيه الخميره الحلويات البنات، وكيتنفخ منين كنبدا نطيب فيه كيتنفخ. هاد المقادير البنات، الكاس ديال الطحين وكاس ونص ديال الحليب، خرجوا ليا 12، وانا درتهم كبارين، عندي المقله كبيرة ماشي صغارين. نتوما ولا عندكم المقله صغيرة غادي تخرجوا منه اكثر. المهم انا خرج داك المقادير، خرجوا ليا 12 حبه، يعني كبارين. ليا نوتيلا كان بقى ليا غير شوية، انا صحاب لي راه عندي كان داك الكاس عامر، ولكن بنتي كتمشي كتاخذ المعلقة كتبقى تاكل. المهم منين حليت داك الكاس ديال نوتيلا لقيت ما فيهش، فيه غير شوية وصافي. المهم ولدي هنايا كان بغى صافي في جاه الجوع، درت ليه هو الاول لان كانوا باقي سخانين، درت ليه هو بغى مع البنان والفريز والشوكولاط. تقدروا تعمروهم باش ما بغيتو البنات، بالشوكولاط ديروا شوية ديال الكاوكاو ولا شوية ديال اللوز، ولا غير بالشوكولاط وصافي، ولا بناطه قشده طرية، طلعوها باش ما بغيتو. المهم هو ولدي درت ليه البنان والفريز صافي، وحنايا بقيت كنعمرهم غير بالشوكولاط. شوف كي كيجي البنات، كيجي رطب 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 بزاف، كيجي خفيف بزاف، كيجي زوين. الفيديو غادي يجيكم طويل بزاف البنات، غير سمحوا لي. كيجيو على هاد الشكل البنات. كنتمنى ان شاء الله تجربوهم، كيجيو خفافين بزاف، كيجيو لذاذين. زينتهم بشوية ديال الشكلاط الاسود اللي ذوبتها وبال fraise، شوية ديال السكر سقيت. الصراحة كيجيو لذاذين بزاف. هنا غادي نزين التشيز كيك اللي وجدت معكم في الصباح البنات. انا غادي نزينو بالشكلاط وال fraise، نتوما تقدروا تزينوه باش ما بغيتو. المهم البنات هنا تسالى الفيديو ديالي ديال هذا النهار. نتمنى ان شاء الله يا ربي يعجبكم وتستافدوا منه، وإلا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الاحباب والاصدقاء باش تعمل فائدة على الجميع. ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم، بال commentaires ديالكم اللي كيفرحوني بزاف. وحتى الفيديو اخر ان شاء الله. سلامه.